سبيشال عزل في روتين، والنهارده عندنا طفله حور عيد ميلادها النهارده، حابين نقول لها كل سنه وانت طيبه. احنا عرفنا بالصدفه ان عيد ميلادها النهارده، ف كده كل سنه وانت طيبه يا حور. كل سنه وانت طيبه يا حور، عقبال مليون سنه ان شاء الله. كل سنه وانت طيبه. لا لا، ما صورناش التورته، حد يمسك التورته كده كده من الاول.